تخرج من الدوش شعرك مازال مبلول وتلبس bonnet ولا كاسكيت وتخرج، هذه غلطة كبيرة. خليني نفسر لكم علاش. وقت اللي تغطي شعرك وهو مبلول، انت قاعد تخلق في un environnement parfait لبرشا مشاكل: سخانه في البدن، humidité، نقص في الاكسجين، وهذا الكل يهيئ le terrain باش يطلعوا des bactéries et des champignons. والحاجات هذوما كي يكثروا يعملوا حكة، وهذا أول signe متاع الالتهاب. ومن بعد تطلع قشرة صفراء وتتلصق، وساعات توصل تعمل inflammation في البصيلات ويطلعوا بلايص أحمر في الراس. ومع طول المدة ça peut fragiliser les racines ونوصلوا لتساقط الشعر. والحل بسيط ويتمثل في قاعدة واحدة: عمرك ما تغطي شعرك وهو مبلول. خليه يشيح في عقله ولا استعمل سيشوار في درجة حرارة متوسطة، وركز ديما باش تشيح فروة الراس و les racines، على خاطر المشاكل ديما تبدا من غادي. والخلاصة انه الحكة، القشرة، ولا ساعات تساقط الشعر ال saisonnier ينجم يكون السبب نتاعو cette mauvaise habitude. وانت كان تعرف شكون يعمل في الغلطة هذه، partagez معاه الفيديو هذا.